وما اقول لكم دولة الامارات ايش سوت بهذا الشاب العراقي. شاهدوا هذا الفيديو ونرجع وياكم. بس مطرة صارت مسبح. لا احد يقول دبي احسن من غيرها او ارقى الدول. باوع ابو محمد، وجه كاميرا. بس نريد نعبر ما نقدر نعبر. شوف، باوع، حتى الرصيف ضايع. الشاب العراقي من كربلاء راح للامارات، شغل، سياحة وسفر، ما اعرف. راح مطرة غاد، صور الشوارع عباله مثل هنا بالعراق، صور الفيديو ونشره. هاي الدول مو شغلها نظيف، بس ما تطلع سلبياتها للخارج، عكس احنا، حتى اذا شغل جيد نصور للعالم انه سيء. وهذا الفرق بيننا وبين الدول. طالب اهل الاختصاص انه يتدخلون ينقذون هذا اخونا من محافظة كربلاء، وما اعرف بعد كم يوم محاكمته وجريمة يظل خايس بالسجون الاماراتية. طالب محمد الشياع السوداني ان يتدخل، وان شاء الله خير. تحياتي.